إذا السلام عليكم الإخوان، وتحية مجددة. أخوكم ورفيقكم جيروم يحييكم من جمهورية البرازيل الفيدرالية. جينا نقراو واحد البيان هنايا، ولكن قبل كل شيء راه درنا واحد القناة غادي تكون ديال، هي درناها خصيصا للتنظيم الجمهوري اللي استثناء هذه واحد وجوج. غادي نطلب منكم تمشيو حتى الانستغرام ديالي، لان هاد القناة هذه ديال جيروم ام اي غادي نسمحوا لهم فيها. غادي يكون النشاط ديالنا في القناة المتعلقة بالتنظيم، والنشاط ديالي انا غادي يكون في الانستغرام ديالي، وهاد القناة هذه غادي نخليوها لدوك الناس اللي عينيهم فيها. واضح، غادي نخلي لكم الرابط ديال القناة الجديدة في اليوتيوب ديال التنظيم الجمهوري اللي تاسس. احنا غنقراو واحد البيان ديالو، غنخليها لكم في مربع الوصف، وغادي نخليها لكم في اول تعليق. وثانيا غادي نخلي لكم كذلك في مربع الوصف وفي اول تعليق الانستغرام ديالي باش تلتحقوا تما. غادي نبدا ندير فيديوهات قصيرة كنتكلموا فيها على السياسة الوطنية ديالنا وحتى على السياسة الدوليه. باش بلا ما نطولوا في المقدمات، نقراو البيان ونمشيو في حالتنا، باش ما نضيعوا لكم وقتكم ما تضيعوا لنا وقتنا. اذا تحية طيبه. بناء على قناعاتنا الراسخة بضرورة اقامه دولة جمهورية ديمقراطية حديثه في المغرب، وايمانا منا بان الشعب المغربي هو صاحب السيادة والقرار، وحرصا منا على المشاركة في بناء مستقبل افضل لبلدنا، وبكل فخر واعتزاز نعلن تاسيس الحركة المغربية التقدمية كتنظيم جمهوري معارض في المغرب. يسعدنا ان نعلن ان قرار التاسيس تم بشكل قانوني وفقا لقرار صادر عن المحكمة في تاريخ 27 دجنبر 2023، وبذلك أصبحت الحركة مؤسسة بشكل رسمي. إن تأسيس الحركة المغربية التقدمية يأتي في إطار التزامنا المبدئي والثوري اتجاه بلدنا المغرب، فنحن نعتقد أن الجمهورية الحقيقية تتطلب وجود تنظيمات سياسية قوية قادرة على تغيير المسار وتعبر عن الشعب المغربي وتدافع عن حقوق المغاربة. نتوجه بالشكر والتقدير لجميع الأفراد الذين عملوا معنا على تأسيس الحركة، بدءا من المناضلين والمناضلات الذين ساهموا في بناء الأسس الفكرية والتنظيمية للحركة، وصولا إلى الفريق القانوني المكون من السادة المحامون والموثقين الذين قدموا الدعم اللازم لاستكمال إجراءات التأسيس بنجاح. إن تضحياتكم وجهودكم لن تنسى، ونحن نثمن تفانيكم واجتهادكم من أجل الجمهورية. وفي سياق تطوير وتعزيز أنشطتنا، تم اتخاذ قرار بحل لجنة دعم تحرر الشعب المغربي وتحويل جميع أنشطتها ومواردها إلى الحركة المغربية التقدمية. نحن ممتنون للمساهمة القيمة التي قدمتها اللجنة في دعم قضايا تحرر الشعب المغربي وباقي شعوب العالم المستضعفة، ونحن نتطلع إلى استمرار تعاوننا وتواصلنا مع أعضاء اللجنة في إطار الحركة. وفي النهاية نجدد الدعوة لجميع المواطنين والمواطنات المغاربة في الداخل والخارج الذين يؤمنون بالقيم والمبادئ الثورية التي تدافع عنها الحركة المغربية التقدمية للانضمام إلينا والمشاركة رفقتنا في مسيرتنا الثورية نحو بناء الجمهورية. الحركة المغربية التقدمية. إذن هذا هو اللي كان البيان الإخوان. كثروا ال partage، كثروا الإعجاب، باش غير تحركوا شوية هاد القناة ديال جيروم ام اي، باش هادشي غادي يوصل للناس. ومن بعد راه غنخلي لكم في مربع الوصف اول تعليق الرابط ديال القناة الجديدة ديال التنظيم، ماشي ديالي، ديال التنظيم، لان التنظيم ماشي هو جيروم، التنظيم هو التنظيم. واضح. وغنخلي لكم الانستغرام ديالي اللي من خلاله هذاك ممكن نقدر نكون انا هو جيروم. تحياتي لكم، مع السلامة والى اللقاء، شكرا.